بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوتي، أريد أن أتكلم أمامكم اليوم حول موضوع علماء عرب وعلماء ديوبند ومسائلهم المتفقة التي اختلف فيها فرقة لا مذهبية، أعني غير المقلدين. إخوتي، لقد شرف الله عز وجل آل سعود واختاره لخدمة الحرمين الشريفين. إخوتي، إن السواد الأعظم من الأمة الإسلامية هم أهل السنة والجماعة، وهم يتبعون ويقتدون بأي من مذاهب الأربعة المعروفة: الحنفية والشافعية ومالكية وحنبلية. لكن الطائفة التي في بلاد العرب وغيرها التي تطلق على نفسها اسم أهل الحديث هي تعتبر أن السواد الأعظم من الأمة الإسلامية المعروفة بأنهم جهميون وقبوريون ووثنيون ومرجئة. إخوتي، هذه الطائفة خارجة عن أهل السنة والجماعة، وهذه الطائفة تعلن براءتهم عن مبدأ تقليد أئمة المجتهدين المعروفين في العالم الإسلامي لمذاهبهم الفقهية. إخوتي، هذه الطائفة تستنكف اتباع أئمة المجتهدين المعروفين، وهذه الشرذمة القليلة تنكر إجماع الأمة والقياس الشرعي. لكن علماء عرب وعلماء ديوبند، أعني أهل السنة والجماعة، يقرون إجماع الأمة بقول الله تبارك وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. وهم يقرون القياس الشرعي أيضا بقول الله تبارك وتعالى: فاعتبروا يا أولي الأبصار. وهذه الشرذمة القليلة تنكر حياة النبي صلى الله عليه وسلم في قبره بجسده الشريف، كما قال شيخهم ثناء الله أمرتسري في فتواه. لكن أهل السنة والجماعة يقرون حياة النبي صلى الله عليه وسلم بقول النبي صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون. وكما قال شيخنا وإمامنا ابن تيمية رحمه الله تعالى في فتواه. إخوتي، هذه الطائفة تقول: صلاة الوتر ركعة واحدة
كما قال شيخهم ثناء الله أمرتسري في فتواه. لكن أهل السنة والجماعة، أعني علماء ديوبند وعلماء عرب، يقولون صلاة الوتر 3 ركعات، كما قال شيخنا وإمامنا إمام الصابوني في كتابه الهدي النبوي الصحيح. إخوتي، هذه الشرذمة القليلة تقول صلاة التراويح 8 ركعة، لكن علماء عرب وعلماء ديوبند يقولون صلاة التراويح 20 ركعة بالسنة، كما قال شيخنا وإمامنا عطية السالم مدرس مسجد النبوي صلى الله عليه وسلم في رسالته التراويح. فإخوتي، قد ذكرت أمامكم قليلا من المسائل المتفقة بين أهل السنة والجماعة التي اختلف فيها فرقة لا مذهبية غير المقلدين، وإلا فمسائل المتفقة بين أهل السنة والجماعة فكثيرة. وفي الآخر أنا أدعو الله تعالى أن يوفقنا اجتناب كل فرقة ضالة باطلة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.